مرحبا بكم. إذا كنت تتساءل عن أغنى الرؤساء في العالم فيجب عليك أن تتابع هذا الفيديو إلى النهاية، ولأننا اليوم سوف نخبرك بمدى ثراء هؤلاء الرؤساء. هل أنتم مستعدون؟ هيا بنا نبدأ. 10. سباستيان بينيرا. يعد سباستيان بينيرا رئيسا لدولة تشيلي، وقد بلغت ثروته حوالي 2.5 مليار دولار. هو لا يدير دولة مميزة فقط ومليئة بالثروات، وإنما هو يتمتع أيضا بالثراء الفاحش. فقد احتفل بينيرا بالبدء في فترة الرئاسية الثانية في عام 2018، وقد كان يحكم قبل ذلك في الفترة ما بين 2010 إلى عام 2014. استطاع بينيرا أن يحقق ثروته الطائلة تلك من البطاقات الائتمانية التي أصدرتها شركته البنكية والتي أسسها في عام 1976، وقد وزع أصوله المالية في شركات مختلفة ليستثمر بأكبر قدر ممكن. وبعد أن فاز في الانتخابات في عام 2010 خصص بينيرا 26% من شركات الطيران التشيلية بمبلغ يقدر ب1.5 مليار دولار. وقد باع أيضا قناة فضائية تشيلية بحوالي 150 مليون دولار، وقد قام أيضا ببيع أسهم من أحد أهم الفرق التشيلية في كرة القدم. 9. محمد السادس. يعد الملك محمد السادس هو رئيسا لدولة المغرب العربي، والذي يبلغ ثروته حوالي 2.5 مليار دولار. فيمثل محمد السادس المعنى الحقيقي لمقولة غني كالملوك، وذلك لأن ثروته 2.5 مليار دولار، وفي الوقت ذاته هو ملكا لدولة المغرب. فقد تم تعيينه في منصبه في عام 1999 بعد وفاة والده، وقد كانت هناك معارضات كثيرة حول توليه للمنصب بسبب حساباته البنكية الممتلئة وعدم وفائه بالوعود التي وعدها لشعبه، وغيرها من المشكلات التي قد يعاني منها أي رئيس لدولة. ولكن بالرغم من كل هذا إلا أن ذلك لا ينفي أنه واحدا من أغنى الرجال في إفريقيا، فهو يمثل صاحب أكبر نسبة أسهم في مجموعة ONA، والتي تعمل في عمليات التعدين والبيع. يقال أنه يحتاج يوميا إلى حوالي 960 دولار للإنفاق الشخصي، والذي يصرف من خزينة الدولة. 8. تميم بن حمد آل ثاني. يعد تميم بن حمد آل ثاني هو رئيسا لدولة قطر الحالي، والذي تبلغ ثروته حوالي 2.5 مليار دولار. تعد دولة قطر في الأساس واحدة من أغنى الدول في العالم، فكيف يمكن لرئيسها إلا أن يكون واحدا من أغنى الرؤساء في العالم؟ فقد بدأ السيد تميم حكمه لدولة قطر في عام 2013 بعدما قرر والده التنحي وتوليه للحكم. تتميز عائلة السيد تميم بثرائها الفاحش وحبها للاستثمار في دولة قطر وخارجها، حيث أن جده كان يفضل شراء أسهم ضخمة في فرق كرة القدم الإنجليزية مثل مانشستر يونايتد. وقد عمل السيد تميم بجد حتى تمكن من أن يجعل كأس العالم لكرة القدم لعام 2022 على أرض دولته، كما أنه استضاف المنافسة العالمية للسباحة، وهو عضو في إحدى اللجان الأولمبية، ويبدو من كافة أفعاله أنه محبا جدا للرياضة ومشجعا لها. 7. يوهانز آدم الثاني. يعد يوهانز آدم هو أميرا لدولة ليختنشاين، وتقدر ثروته بحوالي 4 مليارات دولار. أعتقد أن اسمه بالكامل طويلا بطوله وكبر ثروته، ألا وهو يوهانز آدم فرناند ألويس ماريا جوزيف ماركو دي زووند أفيانو بيوس فون ليختنشاين، وهو من القلة القليلة في العالم التي يتشابه فيها اسم عائلة الرئيس باسم الدولة التي يحكمها. ويرجع تاريخ عائلته في الحكم إلى أكثر من 900 عام، وأظن أن هذا هو ما يجعلها واحدة من أغنى العائلات الحاكمة في أوروبا بالكامل. وإذا بحثت عن استثماراته ستجد أنه يعد المساهم الأكبر في أهم البنوك العالمية وشركات البترول، فقد وصلت أصوله المالية في بنك LGT إلى 2.6 مليار دولار. تقدر ثروة العائلة بأكملها إلى أكثر من 7.6 مليار دولار، في حين أن يوهانز وحده يملك 4 مليار دولار. ومن أكثر مظاهر ثرائه هو امتلاكه لمعرض لوحات يشتمل على أغلى اللوحات بالعالم. 6. محمد بن راشد آل مكتوم. تقدر ثروة الشيخ محمد بن راشد آل مكتوم بحوالي 8 مليار دولار. ففي عام 2008 كان الشيخ محمد رئيس الوزراء ونائب رئيس دولة الإمارات العربية المتحدة،
ولد الشيخ محمد الذي يعد الابن الثالث للشيخ راشد في 15 من يوليو من عام 1949. ترعرع في كتف عائلة آل مكتوم الحاكمة لإمارة دبي، وتعلم في طفولته فنون الصيد، وأخذ عن والده المهارات الأساسية للفروسية. تلقى مبادئ اللغة العربية وتعاليم الدين الإسلامي، والتحق بالتعليم الأساسي في دبي متنقلا بين مدارسها الابتدائية والثانوية. أكمل تعليمه العالي في لندن، ثم التحق بكلية مونزا العسكرية البريطانية. هو الآن يعد المساهم الأكبر في مجموعة دبي هولدنج، هذا بالإضافة إلى أسهمه الضخمة في HSB وسوني وشركات العقارات الضخمة. خامسا، كيم يونغ أون. يعد كيم يونغ أون هو رئيسا لدولة كوريا الشمالية، والذي تقدر ثروته بحوالي 5 مليارات دولار. بالإضافة لكونه من أغنى الرؤساء في العالم، فهو يجذب الإعلام بسبب أسلوبه السياسي وطريقته في الحكم الغريبة للغاية والمختلفة عن أي دولة أخرى. يوزع كيم يونغ أون أصوله المالية في أسهم ضخمة لأكبر البنوك العالمية الموجودة في معظم دول آسيا تقريبا، كما أنه المؤسس الرئيسي لأحد أهم البنوك في كوريا الشمالية، كما أنه يمتلك حسابات في بنوك دولة الصين يقدر رصيدها بملايين الدولارات. رابعا، خليفة بن زايد آل نهيان. إذا كان نائب رئيس دولة الإمارات محمد بن راشد بهذا الثراء، فما بالك برئيسها، حيث تقدر ثروة صاحب السمو خليفة بن زايد بحوالي 15 مليار دولار. وقد بدأ السيد خليفة في فترة حكمه بعد وفاة والده في عام 2004، وتتميز عائلة آل نهيان بالثراء الفاحش منذ القدم، حيث أن ثروتها كاملة تقدر ب150 مليار دولار. يرجع هذا الثراء إلى احتياطي البترول الذي يتحكم فيه، والذي يصل إلى 97.8 مليار برميل من البترول، هذا إلى جانب الاستثمارات الكبيرة والضخمة التي تتم في مدينة دبي، والتي تجذب ملايين السائحين سنويا. ثالثا، حسن البلقية. يعد السلطان حسن البلقية هو السلطان 29 لسلطنة بروناي، وقد تم تأسيس هذه السلطنة في عام 1363، وقد وصلت فترة حكم السلطان إلى حوالي 54 عام. تعد أسرته وعائلته من أثرى الأثرياء في العالم، حيث تقدر ثروة حسن البلقية فقط بحوالي 20 مليار دولار. يرجع ثراء هذه السلطنة الصغيرة إلى احتياطي مخزون البترول الموجود فيها، وفي عام 2019 قدرت ثروة حسن البلقية بحوالي 19 مليار دولار، ويقال أنها حاليا تصل إلى 28 مليار دولار، ولكن لم يتم الإعلان عن ذلك بشكل رسمي. تعيش الأسرة الحاكمة في قصر ضخم جدا تم تسجيله في موسوعة جينيس، ليكن بذلك أكبر القصور الرئاسية في العالم، والتي تصل مساحته إلى 2.2 مليون قدم. وقد تكلفت عملية بنائه إلى حوالي 1.4 مليار دولار في عام 1984. وقد قيل أن السلطان حسن يمتلك أكثر من 7000 سيارة على أحدث طراز، هذا بالإضافة إلى عدد كبير من الطائرات الخاصة. ثانيا، ماهافا جيرالونغكور. هو مالك دولة تايلاند الحالي، وقد بدأت أسرته في حكم تايلاند منذ عام 1782، وقد تولى ماها الحكم في عام 2013 بعد وفاة والده. تقدر ثروة الملك ماها بحوالي 30 مليار دولار، وإذا أردت أن تعرف مدى ثروة العائلة الحاكمة بالكامل لن تصل على نتيجة، إذ أنها تحت رقابة القانون الملكي الذي يمنع الإفصاح بمثل هذه المعلومات. يصنف الملك ماها حاليا كأغنى ملك في العالم، وهو ممتلكا لعدة شركات ضخمة تعمل في كافة المجالات، هذا بالإضافة لامتلاكه لمجموعة فنادق كامبينسكي. وقد صرح علماء الاقتصاد أن أصوله المالية تزيد كل عام بحوالي 3 مليار دولار. أولا، فلاديمير بوتين. يعد الرئيس بوتين هو رئيس لدولة روسيا، وتبلغ ثروته حوالي 70 مليار دولار، وبالتالي فهو أغنى رئيس في العالم كله. قد تولى حكم روسيا منذ عام 2012، وتتوزع ثروته في أكبر نسبة أسهم في أشهر الشركات الروسية والشركات العالمية. وقد كان يشغل منصب رئيس الجمهورية في عام 2000 حتى عام 2008، وخلال فترته الأولى حققت روسيا ازدهارا كبيرا في الجانب الاقتصادي. شكرا لكم لمتابعة الفيديو، ولا تنسوا الإعجاب به والاشتراك بالقناة.